السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بينا نعمل طاجن المكرونة باللحمة المفرومة. هنا انا كان عندي اللحمة جاهزة. هبدأ ان انا اجيب القوالب وارشها كويس بالزيت، دي خطوة مهمة عشان المكرونة ما تلزقش فيها. هنا حطيت من تحت قرن فلفل لان انا بحب الحاجة تبقى سبايسي شوية، ووزعت اللحمة توزيع كويسة. وبعد كده هبدأ ان انا احط المكرونة، بس ما امليش القوالب على الاخر. عايزين تحطوا برضو المكرونة نص سلقة، بتبقى حلوة برضو. تمام، بس اهم حاجة المكرونة ما تبقاش لحد الاخر لان لسه هتستوي فهتنفش شوية. والصلصة بتاعتها بتبقى اخف من الصلصة العادية. هنا هبدأ ان انا اقفلها كويس واحطها في الفرن على درجة حرارة عالية، وهسيبها مثلا نص ساعة. يعني بعد نص ساعة شوفوها، شوفوا المكرونة استوت ولا لا. هنا حطيتها في الفرن. هنا بقى بعد ما طلعت خلوا بالكم لان بتبقى درجة حرارتها بتبقى عالية جدا عشان ما تتلسعوش او حاجة. بس هنا بتتقلب بكل سهولة، ولو لقيتوا مثلا طاجن مش راضي يتقلب او حاجة سلكوها بالمعلقة، بتنزل برضو بسرعة لان انتوا كده كده اصلا دهنين القوالب، فما بتلزقش بالطريقة الاوفر يعني. هنا طلعت بكل سهولة وكان طعمها لذيذ. يا رب تكونوا استفدتوا واعملوها بنفس الخطوة، وان شاء الله هتعجبكم جدا. السلام عليكم.